خلاص يا ابراهيم خلاص صلاني على محمد وآل محمد الموت لأمريكا الموت لأمريكا الموت لأمريكا لأمريكا الموت لأمريكا الموت للمسلمين يا فرج الله نردد النداء مقام الزمان إليك يا ابن الحسن نشتكي دور الزمان يا فرج الله على حزبنا سلطة يا فرج الله أننا في لبنان لا نتذكر الاحتلال نتذكر الاحتلال ولا إسرائيل ولا الأخطار التي تحيط ببلدنا وأمتنا إلا عندما ينزف الدم في جنوب لبنان.